السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم متابعاتي بيوم وفيديو جديد. اللهم صل وسلم على رسولنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. لو أنتي أول مرة تشوفي قناتي، يعني أول مرة تشوفيني بهذا الفيديو تحديدا، حابة أقولك أنه له جزء أول نظفت فيه الثلاجة والفريزة العمودية والأجهزة السطحية. لازم تروحي تشوفينه لأن الفيديو جدا جميل ومنظم ومرتب حلو من الآخر. يعني روحي شوفيه ولا تنسي تضغطين على زر الإعجاب سواء بالفيديو هذا ولا بالفيديو اللي راح. أما إذا كنتي متابعة وصديقة لقناتي، يا أهلا فيكي بالجزء الثاني من التنظيف العميق للمطبخ. راح أشاركك في طريقة البسيطة في تنظيف وترتيب المطبخ. زي ما شفتوا بالجزء الأول أنا نظفت الثلاجة والفريزة، وجنب الثلاجة كانت في هذه الأدراج أو المقسمات، حاطة فيها بعض مستلزمات خالد، فيها حاطة الأوراق الزبدة تبع الساندوتشات، وكمان الأكواب الورقية، الملاعق، القهوة حقته، وكمان حاطة فوقها دبة الموية. فسحبتها كده، نظفتها تنظيف جدا عميق، فرك بالسفنجة وغسيل بالموية. ما كان ينفع أبدا إني أنا أمسحها. أنتوا شفتوا كيف المنظر جدا معدومة الدنيا كانت. اللي استخدمته نفس اللي استخدمته بالجزء الأول، صابون مواعين للتنظيف وخل التعقيم. وسبب استخدامي لهذه الشغلتين إنه سلطان لسه تعبان وما أقدر أستخدم أي منظفات لها ريحة نفاثة، يعني عشان صحته. بعد ما نظفت خليتها كده تنشف بعد بعد ما نظفت خليتها تنشف شوية، وبعدين كده مسحتها وبدأت أرتب. خليت درج للقهوة. طبعا كمية القهوة اللي مشتريها خالد ما أدري، كأننا بنهاجر، كأننا نهاية العالم، كأنه خلاص القهوة حتنقرض. شوفوا كمية القهوة اللي مشتريها، يلا بالعافية عليه. بعدين في الدرج الثاني شايفين المقسمات أو السلات، هذه كانت في الثلاجة، دحين استفدت منها في الأدراج، حطت فيها الفلاتر وصحون البلاستيك، والجزء الفاضي حطت فيه الأكواب الورقية. الدرج اللي بيجي كده سخيف نحيف، يعني حطت فيه الملاعق، شكات ومناديل المعطرة. والدرج الأول نفس مكان اللي هي تبع الشاهي. وفي درج هذا الكبير اللي حرام أحس إنه ضاع، ما تقدر تستفيد منه إلا بأوراق السندوتشات، أوراق الزبدة حق تغليف السندوتشات. طبعا يا بنات الترتيبات اللي راح تشوفوها في المطبخ تقريبا حتكون ترتيبات مؤقتة. راح يعاد ترتيب راح يعاد ترتيب المطبخ من جديد لما أبدأ أنسقه بالطريقة الجديدة. طبعا راح أنزل لكم الفيديو لو طلع الفيديو والتنسيق جدا جميل. أما إذا طلع كنت أظن وخاب ظني فما راح أصور لكم إياه، لأنه ما أدري كيف النتيجة حتكون. راح نتكلم بهذا الموضوع بفيديو تاني. المهم قبل ما أرجع الأدراج لمكانها، دفيت الثلاجة ومسحت من تحتها وكنست وعقمت ونظفت ورجعتهم لمكانهم. بعد كذا راح انتقل للجزء اللي بعده، اللي هي هذه السلات. أنا حاطة فوق البهارات. طبعا البهارات مفروض إني أفضيها وأغسلها لأنها جدا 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 معدومة، لكن أنا ما عندي من اللصقات هذه الاستيكرات اللي أكتب عليها، فلو غسلت البهارات ورجعتها راح ألخبط بينهم. فقلت خليها إلين ما توصل الاستيكرات اللي أنا طلبتها، بعدين أبدأ أغسل هذه غسيل كويس، لأني كمان حابة أغير لون الغطاء مع التنسيق الجديد اللي راح أسويه للمطبخ. عموما التمسيح يعني وفى بالغرض، يعني شوية نظفت. وبعد كده أخذت السلة ونظفتها لأن فيها قشور البصل وأتربة تبع البطاطس، فغسلتها وبرضو نفس الطريقة غسلتها غسيل كويس ومسحتها. وبعد كده رجعت كل حاجة لمكانها.
عندي هذه المناشف تبع الاستخدام مرة واحدة وترميها، بس للأمانة ما عجبتني، أحسها كده بتقعدين تعيدي وتزيدي في المكان والمكان بيكون لسه مليان موية. بما إني ما احتجت ولا عندي مناديل مقوى علشان أحطه تحت ولا عندي مشمع، فقلت خليني أستفيد منه وحطيتها تحت البصل والبطاطس علشان ما ينثروا لي في الأرضية تراب وقشور. وبعد كده رجعت زي ما قلت لكم كل شيء لمكانه، وأنا هنا حاطة صابون المواعين الغسالة تبع المواعين عشان يكون دائما جنبي وعلى متناول ايدي، يعني ما يكون في مكان بعيد اروح واجي. انا احب دائما كل حاجة تكون جنب حاجتها. طبعا ما حطيت البهارات فوق، غيرتها لانه قلت لكم احب كل شيء جنب حاجاته، فحطيته في الدرج اللي جنب البوتاجاز عشان يكون سهل الوصول. وبنفس الطريقة قبل ما ارجع السلات هذه كنست ومسحت ونظفت. بعد كذا راح ارجع كل حاجه. زي ما قلت لكم لما تبدأي في المطبخ حاولي تخلصين على جزء جزء، او لسه ما قلت لكم، دوبني اقول لكم المعلومه هذه لاني لسه ما قلت لكم كيف طريقتي اساسا في الترتيب. قبل ما ارجع الغساله لازم اتاكد من الاطراف اللي قدام، اللي لما ارجع الغساله تكون قدام انها نظيفه، لانه لما ترجع الغساله راح يكون صعب مره انك تنظفي من تحت، وتحت كانت مجمعه بقع وبقايا موية وبقايا كده الأكل اللي بتطيح من الغسالة. فشوفوا يعني كانت مرة أطراف الغسالة مرة معدومة، أطراف الأرضية اللي على طرف الغسالة. ما أدري فهمتوني ولا لا؟ أحس إني قاعدة أعيد وأزيد في نفس الكلام. المهم إنه كانت تحتاج تنظيف ونظفتها. وقبل ما أرجعها مسحتها من فوق لأن كانت فيها شوية غبرة، مسحتها ونظفت الغسالة وكذا رجعتها لمكانها. وهذه الزاوية كانت صارت هي أنظف جزء في المطبخ، سواء الأجهزة اللي فوق أو الثلاجة أو المدرج الأدراج يعني، والسلة والغسالة من تحت ومن فوق. المهم هذه الركنية وهذه الجزئية صارت أنظف جزء عندي في المطبخ. طبعا شوفوا هنا كانت في محاولة فاشلة لتغيير ألوان المطبخ، لأنه أنا صراحة كان مرة متعبني المطبخ من ناحية اللون والشكل، لكن زي ما انتم شايفين الدهان ما كان يثبت، فكانت في خطة جديدة وبديلة اللي هي التجليد. طيب أنا الحين بقول لكم كيف أرتب المطبخ أو كيف أبدأ. في قاعدة معروفة يعني ما هي من اختراعي، إنه أنت لما تيجي تنظفي حاجة تنظفيها من فوق لمن تحت. إذا نظفتي من تحت بعدين نظفتي من فوق، كل الوساخ اللي فوق حتنزل لك على تحت. فهذه قاعدة أساسية في التنظيف، عشان لو أنت جديدة على موضوع التنظيف والترتيب تعرفين هذه المعلومة. أول شيء تنظفي من فوق بعدين تبدأ من تحت. طيب عندك خيارين في الترتيب، إما تمسك المطبخ، راح نتكلم على ترتيب المطبخ ما راح نتكلم على الترتيب العام. لا نتكلم عن ترتيب المطبخ أول شيء. زي ما انتم شايفين قبل ما أقول لكم على الترتيب بقول لكم إنه أخذت هذه المقسمات وبالفعل فرقت معايا. حطيت اللي هو المج الأول اللي لونه بينك، هذا عندي من أيام تغريدة، أنا أحطه في الشنطة لقدنا خارجين مشاوير لأنه ما بيحفظ حرارة، بتبرد بسرعة. لكن عندك ثلاجة القهوة دي ما شاء الله تحفظ تمسك الحرارة يوم كامل. فشوفوا كيف بعد ما كان عندي درفتين من الدولاب مستخدمة صارت درفة واحدة وشكلها جدا منظم ومرتب. والدرفة الثانية حطيت فيها اللي هي حوافظ الأكل، حافظات الأكل حقت سلطان. فهذا الدولاب صار كده خاص بسلطان ولوازم سلطان. شوفوا كيف الترتيب ما شاء الله يجنن. طبعا لما نيجي ننظف ما ننسى أطراف الدولاب ولا الباب من برا ومن جوا. كل منطقة لما تنظفي تنظيف عميق، كل منطقة عندك في الدواليب وفي المطبخ لازم تمسكيها وتنظفيها كويس. بعد كده انتقلت لي الدولاب اللي جنبه، الدرفة اللي جنبه بنفس الطريقة طبعا وبنفس التكنيك. مسحت بالإسفنجة، غسلت أو فركت بالإسفنجة والصابون والخل. وبعد كده حطيت المقسم، هذا ما كان يدخل لكن مع مين معايا شريفة كل شيء حيدخل غصبا عنه. فحاولت كده اني اقفل درف جهة يعني من المقسم ودخلته. حطيت فيه له ايش؟ حطيت فيه له اللي هي اسمها اللانش بوكس تبع تغريد واحتياجاتها. طبعا استخدمت غطا من أغطية الصناديق اللي عندي علشان تمسك لي المقسمات الصغيرة دي وما تطيح وقت ما أسحبها. وحطيت كمان فيتامين د. وشوفوا كمان صار عندي فراغ فوقه، حطيت جهاز سلطان تبع تجهيز الأكل بالبخار فيه.
وننتقل بنفس التكنيك ونفس الطريقة للدرفة اللي جنبه. فدحين خلوني أقول لكم إيش هي الطريقة اللي نستخدمها في الترتيب أو تريحنا في الترتيب. زي ما قلنا راح نبدأ من فوق وبعدين من تحت، وكمان لازم تبدأين من اليمين لليسار، خلاص، أو تمسكين جزء جزء. يعني أنت عندك حلين، يا إما تبدأين تمسكين الدواليب من فوق وتخلصيها كلها من اليمين لليسار، عشان إذا تعبتي وما قدرتي تكملي الشغل يكون كده توقفين، وثاني يوم تبدأين تمسكين المطبخ اللي هي الدواليب من تحت من اليمين لليسار. لكن أنا أمسك صراحة على جزء جزء، أنا أحب أمسك على جزء جزء. يعني زي ما أنتم شايفين مسكت الدواليب أول حاجة من فوق من اليسار، بدأت خلصت اللي اليمين اللي جت الثلاجة والأدراج والأجهزة اللي فوقها والغسالة، خلصت هذيك الجهة نظفتها من إلى. بعدين رجعت من اليسار لأنه في شغل أكثر، لا من اليسار، أيوه من اليسار. نظفت من فوق وزي ما أنتم شايفين ورتبت الأغراض حقت سلطان. غلقت جزء، بعدين حيبدأ فاصل البوتاجاز، وقفت من عند فاصل البوتاجاز وبدأت من تحت، رتبت ونظفت ورجعت كل حاجة. يا بنات لما تيجي تنظف التنظيف حاولي إنك ما تقفلي الدولاب إلا وإنت منظفة كل جزء. زي ما أنتم شايفين حتى من تحت تنظفين، لا تخلين حاجة تأجليها لبعدين، لأنك لو أجلتيها ممكن تنسيها، وبكذا ما يكون برقة المطبخ ونظافة المطبخ وشكل المطبخ واضح معاك، لأنه أنت ناسي أجزاء. فلا تسيبين جزء إلا وأنت منظفاه من إلى. طبعا عندك برضو حلين، يا إما إنك لما تنزل الحاجات زي كذا اللي يحتاج تنظيف وتلميع تنظفيه وتلمعيه في نفس اللحظة وترجعيه في مكانه، أو إنك تنظفين الدواليب من جوا ومن برا وترتبين، بعدين تبدأين في يوم ثاني تمسكين جزء جزء من الدواليب وتنظفين الحاجات اللي جوتها. طبعا أنا أحب إني أنا أنظف كل حاجة في وقتها، لكن لأني حابة إنه يكون الفيديو مو طويل، لأنه أساسا هذا الفيديو راح يكون طويل، بس لأني أنا حابة إن الفيديو ما يكون طويل وحابة إنه كمان يكون فيه روتينات ثانية، فاضطريت إنه أنا أخلي تنظيف وتعقيم وتلميع القدور والشغلات اللي جوة الدواليب هذه بفيديو مستقل لحالها. زي ما أنتم شايفين خلصت من الدولاب اللي فيه الرز ولا الصيجان، بعدين الدولاب اللي جنبه كان فيه التباسي والصحون كده قزاز. الدرفة اللي جنبها كانت أدراج، درج واحد حاطة فيه اللي هي أساسا في المطبخ تنحط فيها الرز، بس أنا صراحة ما ناسبتني، فاستفدت منها بطريقة تانية اللي هي حاطت فيها المقات وكده الأكواب والشغلات اللي الكبيرة كده اللي تحتاج مكان توقف فيه، وفي نفس الوقت يعني ما تبغى تحشريها في دولاب. حلو الدرج لها. والدرج اللي تحت كان لأغراض تغليف. مهم لو عندك طفلة صغيرة إنك تحطي أغراضها في مكان على متناول يدها، تقدر تاخد منه شغلاتها بكل أريحية، ما تضطر تطلع في الدولاب، ما تضطر تجيب كراسي وتطيح لا قدر الله. أغراضها جنبها علشان تقدر تعتمد على نفسها. يا فلانة، يا تغريد، يا بنتي الحبيبة، روحي جيبي صحنك أو ملعقتك أو كاستك، يلا وقت الغداء وقت العشاء، تكون معتمدة على نفسها من هذه الناحية. دحين عملت سكيب للفرن. الفرن ما قدرت أنظفه معاكم تنظيف عميق للأمانة، لأنه سلطان لسه تعبان والفرن كان يحتاج منظفات قوية، فأنا أبغى يوم كذا خالد يطلع وياخذ سلطان وتغريد معاه وأبدأ أنظف البوتاجاز، لأنه والله جدا سلطان تعبان وحالته والله صعبة، حرام حبيبي. فعملت سكيب للبوتاجاز، لكن أنا منزلة في قناتي تنظيف عميق للبوتاجاز، راح أحط لكم الرابط في البطاقة وفي صندوق الوصف وفي التعليقات، يعني مالك أي عذر إنك ما تشوفيه، روحي شوفي التنظيف تبع البوتاجاز. الفيديو قديم لكنه مفيد. بعد كذا هذا أول درج. شوفوا زي ما قلت لكم غيرت مكان البهارات، أحس إني تعبت بس أنتوا قلتوا لي سولفي. حطيت البهارات في أول درج، والبهارات علب البهارات هذه غسلتها غسيل وخليتها تنشف براحتها، بعدين رجعتها للدرج. شوفوا كل شيء كان يتغسل، لأنه بالفعل الدنيا كانت إيش تقولوا لها؟ إحنا نقول لها ملبدة. كيف ملبدة؟ يعني لما تمسكيها مدبقة، ملبدة أو مدبقة، تمسكيها كده بتلصق معاكي، لأنه من جد حالة المطبخ كانت سيئة. بس يلا الحمد لله، لأنه لو شفتوه في آخر الفيديو يا الله والله واضح عليه النظافة. حتى لما خالد دخل البيت جاء من العمل قال ما شاء الله صدق هذا المطبخ نظيف. أنا انبسطت صراحة، لأنه بالفعل
بان وجه المطبخ. المهم خلونا نصلي على محمد. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. وبنات لما تكتبوا لي تعليقات علشان تستفيدون في حياتكم دحين وفي آخرتكم، لما تكتبوا لي تعليق اكتبوا صلاة على النبي واكتبوا كمان دعاء. يمكن لما أحد يقرأ الدعاء اللي انت تكتبينه في التعليقات سبحان الله يمكن يكون كذا زي الطبطبة على قلبها. عارف مو شيء يعني مو لي أنا، ممكن أحد لما يقرأ التعليق يكون هذا الدعاء لامسها هي، عرفتوا كيف؟ فتاخدي أجر. اكتبي دعاء أو ذكر عشان تستفيدين يا حبيبة قلبي. المهم انتقلت للدرج الثاني وبنفس الطريقة وبنفس التكنيك. فرق من قلب بالإسفنجة، مو إسفنجة السلك، يعني احنا نسميه سلك نحاس. بعد كذا مسحت، وزي ما قلت لكم لا تنسين الأطراف والزوايا، هذه بتجمع كذا وسخ وغبرة ما تكوني منتبهت لها. وبعد كذا رجعت الحاجات لمكانها بعد ما غسلتها ونظفتها. بس أنا دحين أبغى أوريكم كيف طريقة الترتيب، يعتبر كأنها جولة في المطبخ. يعني شوفوا كيف، شوفوا يا الله أنا وأنا أرتب مصدومة كيف مطبخي كذا. بس الحمد لله إنه تشجعت وقمت نظفت ورتبت. طبعا أنا أحط السكاكين هنا الكبيرة، سكاكين الكبيرة حق تقطيع الدجاج واللحم هنا. بعد كده سكاكين الأكل دي اللي ما نستخدمها بس أنا حاطاها ماني عارفة ليه، والشوكات جنبها كمان الملاعق، وفي الدرفة الصغيرة اللي تحت حاطة الملاعق والشوكات الصغار. أحب أرتبهم بالطريقة هذه. طبعا مو دائما يكونوا مرتبين بالطريقة دي، بس قد ما أقدر أحاول إني أرتبهم بالطريقة هذه. وبعد كده حطت الملاعق دي الجديدة، كنت فرحانة فيها بس للأسف ما هي عملية وما هي كويسة يعني، بس يلا مو مشكلة. نستهلكها فترة وبعد كده نشوف لها دبرة. وهنا حطيت السكاكين تبع تقطيع الخضار والفواكه، أحبها مرة. الدرج اللي بعده طبعا ما نظفته معاكم لأنه خلاص ما نبغى نطول الفيديو. نفس الطريقة تفرك بالإسفنجة وبعدين تمسحي. بس خليني أقول لكم أنا إيش حاطة بالصناديق هذه. طبعا حاطة فيها الشغلات اللي زي ما انتم شايفين، بس عندكم السكينة هذه أو المقص جاء مع اسمه إيه هدية مع لفات القسطير، ولم يمكن قبل 3 سنوات ما استخدمته فخلاص حستغنى عنه. وحطت بعض الشغلات. أما الصندوق الثاني اللي انتم شايفينه ما أدري كيف يعني مسوية نفسي كيوت دمي توت، ما أدري بنكيات وحركات ناعمة كده وبنوتية، ماني عارفة ليش اشتريتها يعني ولا استخدمتها ترى، بس كده حبت أخليها. وفي الصندوق الثالث الصندوق الثالث راح يوضح لكم إدماني في تجميع الأكواب المعيارية. وبعد كده حطيت بعض الشغلات اللي ما لها مكان وقفلت الدرج الأخير فيه له صفايات وهراسة البطاطا وبعض الملاعق والشغلات اللي نادرا أستخدمها. طبعا هذه الملعقة الكبيرة هي حقة البرجر والشوي، جبتها الخالد يعني. وهذه قطاعة من للعجينة يعني. وعندكم هذا الشبك أو الفرادة أو العجانة، مو عجانة فرادة، أقسم بالله يا إنها ثقيلة ثقل. هذه لو كانت على الدولاب فوق ودحدر وطاحت على رجولك حتكسر لك أصابعك، متأكدة مرة ثقيلة. وبعد كده رجعت لكل شيء مكانه وبدأت أمسح زي ما قلت لكم أطراف الدراج. وانتقلنا للجزء اللي بعده. حطت فيه اللبادات والقطاعات. عندي كمان قطاعة هذه البلاستيك. أحسها كثرة حقي ما أدري إيش فيها، قاعدة أتكلم وأنا مسرحة. القطاعة البلاستيك هذه للدجاج واللحوم. وبعدين عندي اللي هي حقة البيتزا، وقطعتين خشب للخضار والفواكه. حاولوا تفصلونها لأنه البصل أحيانا تلبق ريحته بالخشب، فلما تيجي تقطعي فاكهة الفاكهة بتلقط ريحة البصل. بعدين الدولاب اللي فوق المغسلة شفتوا كيف كان مكركب. أنا كنت حاطة الأجهزة فيه كله. أنا فيها حاجة يا بنات، أنا أحب لما أرتب حاجة أحب أرتبها بالحاجة يعني. لما أحب أحط الأجهزة كلها في مكان واحد، الزبادي في مكان واحد، التباسة في مكان واحد. لكن صراحة مطبخي لأنه من شقتي القديمة وما جاء متناسب مع المطبخ الجديد، فاضطريت إني أنا أحوس. فالأجهزة توزعت في الدواليب، وصار استخدمت يعني رتبت الدواليب على حسب استخدامي.
فأنا نزلت الأجهزة من هنا ورتبت الصحون والزبادي في الدولاب، لأنه الزبادي صراحة كانت محشورة عندي في زاوية وما كنت أشوفها ولا كنت أستخدمها، يعني حرام. كانت عندي طبعا زي ما أنتم شايفين الرفوف هذه كانت تترقص، فثبتها بهذا القطعة، شوفوا ثبتها فما صارت تتحرك زي أول. وأول شفتوا هذا الصحن اللي يدور عندي من زمان، وسبحان الله ما قد فكرت إني أنا أغيره، فدحين سبحان الله جاء وقت إني أنا أستفيد منه. بالنسبة لآخر درفة، لو كنت أبغى صفاية من الصفايات هذه كنت أضطر إني أنزل كل حاجة وتطيح فوقي وتصقعني وكل شيء، ففندتها قسمتها بالطريقة اللي انتوا شفتوها. وبعدين حطيت هذه الزبدية الزرقاء اللي انتوا شفتوها شكلها مرة حلوة، أفكر إني أخليها خارجي لأنه شكلها مرة حلو لما نسق المطبخ، يعني فحتكون في رفوف وحيكون الرفوف ممكن تكون فاضية، فراح أنزل الزبادي هذه والشغلات الحلوة عندي راح تكون زي العرض على الرفوف. وتحت حطيت الفخاريات. وعندكم الركنية هذه اللي كانت برضو المطبخ كله كان متدمر، المطبخ كله كان حايس، لا أكذب على نفسي، لكن للأسف ما راح أقدر أصور لكم إياه لأنه مرة ضيق، وأنا واحدة ضغبوسة والكاميرا ما تدخل، ويعني ما أقدر أطلع لكم جزء مني، فاضطريت إنه أصور لكم إياها قبل وبعد. فعندكم الكاسات، شفتوا كيف؟ شايفين كيف الدنيا حايسة؟ ترى هذا شكلها بعد صارت كل الأكواب والكاسات قدامك وتقدر تشوفيها، وهنا قطاعة خضار يدوية، وشوف الصحن كيف ترتبت وكل شيء قدامك وكل شيء تقدرين تاخديه بسهولة. طبعا المطبخ هذا أنا ما فصلته، هو جاء لما أنا كنت يعني على قولهم مع باكج الزواج، لما جيت كان موجود وكان والله مرة حلو، كان حلو لأنه كان متفصل على مقاس المطبخ اللي بالشقة هناك، لكن لما نقلته هنا مرة ما يناسبني. ومن عيوبه صراحة إنه كانت بيبان ومرة ضيقة، كانت مرة ضيقة البيبان، فكان مرة يتعبني في الترتيب. فإن شاء الله بإذن الله لما الله يكرمني وأسوي مطبخ كده على مزاجي راح أوريكم الترتيبات اللي على أصولها، يعني راح تشوفون مطبخ متناسق ومرتب وكل حاجة سهل إنك توصلي لها. طبعا نجي لأصعب جزء أو أكتر جزء كان مكركب في المطبخ اللي هو تحت المغسل. طيب أنت لو كنت تتابعيني من أول راح تعرفين إنه أنا عندي عربة النظافة وجدا أحبها، لكني اضطريت أغيرها لأنه عندي تحت المغسل كنت حاطة فيه بعض الشغلات محافظات وصفايات ومدري، بس بدأ يطلع ريحة وبدأت أقرف إنه أنا أستخدم الشغلات اللي كانت تحت لأن الريحة كانت جدا مستفزتني، فاضطريت إني أنا أنزل الشغلات هذه وأستفيد منه بإني أنا أحفظ أدوات النظافة فيه. بعد ما نزلت كل حاجة من تحت وقبل ما أبدأ أنظف من تحت نظفت الصفاية. شفتوا كيف الصفاية كانت معدومة؟ طبعا السفنجة هذه حتترمي لأنها خلاص انهلكت. وبعدين استخدمت مسلك للمغاسل. طبعا الخيارات عندك جدا كثيرة، أهم حاجة يا بنات تقرين اللي مكتوب على العبوة علشان تستخدمينه بطريقة صحيحة وما تأذين لا عينك ولا إيدك ولا صدرك. يعني خليته شوية كذا دقايق زي اسمه مكتوب على العلبة، خليته شوية وبعد كده صفيته بموية صافية تكون عادية ما هي حارة ولا دافية، موية عادية تخليه يصب فترة كده يمكن حق الدقايق تتأكدين يعني إنه الموضوع يتسلك. زي ما أنتم شايفين نظفت بس الموية عندي يعني تتعلق كده شوية، ماني عارفة، يمكن علشان كان على بالي علشان إنه اللي هذا ما هو نازل كويس، فقلت بنزله ومرة واحدة أنظفه لأنه كان بالفعل لما نظفته كان شوية وسخ من جوا. الله يكرمكم معليش على المنظر يا بنات، لكن إحنا لازم إذا أنا بخبي عليكم بعض الشغلات وما بسويها ما حيخطر على بالك، بما إنه في ريحة لازم كل شيء يتنظف، لازم كل شيء يتنظف يعني عشان أمنع الريحة دي أنها تكون موجودة. لأني أنا صراحة ماني عارفة سببها. لما نظفت الخرطوم أو اللي أو الأنبوب اللي تسمونه يعني ما كانت في صح أوكي شوية وساخة عالقة، بس مو هي اللي تطلع لي الريحة القوية دي اللي تحت. المهم بعد كذا حطيت المنشفة دي ولصقتها باللصقة علشان تعطيني زي الكورة كده، ولما أحط اللي زي كده في مكانه يقفل لي إياه بحيث إنه ما يطلع لي حشرات، ما يدخل لي حشرات. أتوقع
عرفت إن أنا عندي فوبيا من الحشرات، مرة ما أحبها وأخاف منها، فقفلتها علشان ما تطلع لي حشرات. وبما إنه ما عندي مناديل مقوى، مناديل القوي، حطيت مناشف. المناشف ما هي وسخة يا بنات، نظيفة بس مبقعة. بعدين حطيت معطر مركز علشان يعطر لي المكان، وحطيت فوقه اللي هو المشمع ده، وبدأت أرجع كل شيء في مكانه. الترتيب يا بنات يختلف من وحدة لوحدة. أنت دائما لما ترتبين لا ترتبين على ترتيبي أنا ولا على ترتيب أي أحد، رتبي على حسب احتياجك. هنا بدأت أحط الحاجات اللي ما أستخدمها كثير ورا، والحاجات اللي تستخدم وتستهلك قدام. بعدين أخذت هذه المقسمات برضو عندي من أول، وحطيت فيها السلك الناعم. السلك الناعم يا بنات يميزه عن السلك الخشن إنه لما تفرك الحاجة ما يمخش لك إياها. خلاص، السلك الخشن يمخش يا بنات، السلك الخشن يمخش. انتوا بتستخدموه على بوتاجاز، على قزاز، يمخش. السلك الناعم ما يمخش. وبعدين حطيت الاسفنجات المستهلك تبع المغسل، والاسفنجات السحرية. الاسفنجات السحرية هذه يا بنات جدا جميلة، بتشيل لكم بقع البوية، الصدى، الدهون، بس بموية. تخيلي تبليها بموية وتمسحين. وبعد كذا حطيت صندوقين، سلتين. سلة حطيت فيها الشغلات اللي تستخدم في السنة مرة، يعني تستخدم في التنظيفات العميقة، وسلة حطيت فيها الشغلات اللي أستهلكها بشكل يومي، بحيث إني لما أبدأ أنظف أسحب السلة وأحطها في عربة النظافة، وأحط كل احتياجاتي يعني في عربة النظافة، وأبدأ أدور في البيت وأبدأ أنظف. بعد كذا أخذت كربونات الصوديوم لأنه ما كان عندي، وملح الليمون، حطيتهم في العلب هذه ومع ملاعقهم، وقفلتهم وحطيتهم جنب المنظفات الباقية. وبنفس السلة هذه، نفس شكل السلة هذه أو الصندوق ده، حطيت اللي هي المنظف، قطعة تنظيف. بعد كذا استفدت من الباب إني حطيت زبدية تتقفل يعني فوق، وبعد كذا استفدت من تحت ثبت سلة. والجهة الثانية للباب حطيت ممسحة الشبابيك لأني أحتاجها باستمرار، وتحت حطيت مكنسة يدوية برضو لأني أحتاجها باستمرار. ومن جوا حطيت هذه الجوانتيات تكون معلقة بهذه الطريقة علشان ما تنكتم. والسلة هذه فيها العلبة دي أو السلة فيها مناديل اللي هي مناديل مبللة يعني قوية، أحط فيها من هذا المعطر المركز وأرجعه لورا علشان يفوح للمكان ريحة نظافة. وخلصنا. هذا كان آخر جزء تقريبا في المطبخ. قبل ما أقفل ضفت اللي هو الصفاية تبع المغسلة من فوق، نظفتها من الخل ومن الكربونات الصوديوم وعقمتها ورجعتها لمكانها. آخر حاجة مسحت الدواليب كلها من برا طبعا ما صورت لكم إياها، مسحت لكم الدواليب من برا كلها بمنظف القزاز العادي. وأبغاكم تشوفون المطبخ في آخر الفيديو كيف عريس والله عريس. قولوا لي أنتوا عريس ولا مو عريس؟ والله كان مرة نظيف، بس كان ينقصني إني أنا أبخر، بس للأسف ما أقدر أبخر، ولا كان حيبان شكله والراحة النفسية حتكمل. أنا كذا وصلت لنهاية الفيديو. أتمنى أن يكون الفيديو خفيف ولطيف وممتع ومفيد. لا تنسي تشتركي بالقناة وتفعلي جرس التنبيه علشان يوصلك كل جديد، وضغطي على زر الإعجاب علشان قناتي تطلع لناس أكثر. وشارك القناة متوترة وشارك القناة للناس اللي أنت تحبيها، صديقاتك وأهلك. أشوفك بالفيديو الجاي إن شاء الله. واللهم صل وسلم على حبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. في أمان الله.